فرع فرتأت برع خاص قبل تخدين كم قوي خاخي ساعات يابك معتبر خسادنا أيتها لخاودنا هاي ما ناسنا لجلوت لنا ويلا وفيكم أتوب برعهم تقول تخدينكم قويكم كيدو كندينا يجي عد ما يهاكم طاليان توليد السمانية دي قلوتكم ساعتكم يغني ماني ناجي قلوتنا قلوتكم منيبوه قلوتكم منيبوه شالوم أوريحكم قربانكم كمي اللهم دحان اللهم نزم دبتكاتلو اللهم كمي اللهم دحان اللهم كمي حديركم برغم عالتيك برو نابلنا استفالي وانا وتحسهم حجلكم مسئ اللهم ساب مطرشها مدبي مساي صنحيهم تمال زي اب مقد فيسبوكون زرقي حيان يرى قد اسيتي ابا اني جمر سناي مكتتال إذا حفتنا زقات ما أنت تلا نسمع يامو أنا خا أنا إشتري تفوس خلي. حدار خمسة حقاو دي أوفشال ديو. ناتنا وعلى حدار يبني بقى صح حزب بإمنتنا تقميتنا. أوكي. بقى خلي كاس وعلى حدار أنا ندعز جاهر أميني صح حز تقميت حكي. ما نمح ما صح حز يصحني. زفارو تخن دعمت. 4 عموتو. 4 عموت. هو. 4 عموت منك أنا مقابيت. بقى تشعر 3 وليدية. مخنيات خنا قالك يا خالي ما فلالي مخنيات خنايات فهمت قلت الليل اللخي المحزب ما عينت بعض حاملين ولا كينا هامي قلعني هو خلنا قلنا نشوات تورحي بزحت لها اللخي هامي لسه سوي بدي لي خد مخنيات يستايلك أواقع خير خصخة أنا سك خلكاسي ناوي تخلي لك أنا سي ما أنت قاعد تنتقل موكو ده حزة هيدا أني لك دني نرسي زنعتي تسيء تزول كل جزء حق إن أملاك كذا ها كل جزء إن أملاك كله بلقى كم زين سمعوا صنعكم بملء تحسوا أبيتوا بآتيكم أيوة حدث إمنة نديلو من بزح سب زهاس يزولو مالتيو آمين كاسو اللي كانت راني فكا تنبر بزحت على أيكون دو أب وشتي إثيوبيا جلسي ولا أبزي بعد أوروبا جل كوينهم كمان كل عواليدهم أب أفريقيا خيدهم كم بحدش حدار زجوبر زمرع وجلس بزحت يخا تجا زجات مالتيو حجت بإمنة مقبار ولا بحق جل كتعزو مسي أي تقل نخ حقا وحدار أيز أنا حكان مالتيو بعد أملاخي حلو كامبر ولا قال كدان جيروم بون كم بحد شو عم سكال زمرعو بزحات يخا تريئي تن كم زي زقات ممكن بزحات ديك نستيو أنا خمس لزريئي أبزي ميديا مالتيو بزح تسفايت قرصات تقبلوا بدك خن كتك حسا خن إخزابير بدك خن جيروم يخحسك مالتيو تناش ديك نستيو جن كابزقت مهارو زلك نتايو حدا كتهو خايب لكن تتقبروا نجار حدار قلقة بحقاوي بكل نجار سدرابي تقول زمال إيه كون كقلاله سالسك أقول لك جيك إذا ما حدار مقبارك نفسك كيل كانت تصنعها سأجمع يقولون شعو أقدر عبيلك أقدر فابيلك مسكدم بتي استخازت رخاية جنزب دي وي بتي رخاية مويا غيرك نابرها كتقال لي تخيل مالتيو سلازي نفسنا قدين كن كيل كن كتصنعها زحاش خوينو يسمعني بروح مجمارت مقبر لنا لايك يترسعوا ويزعلنا غاز يعني شنو كافاغر جيرمن يعني لي كوبرات عزبتينا بزغصار استنا نخيد نايزات رئوا زلوهم قول 13 عمد ناو 14 عمد برزيك تبعل دالوت كلها نبسها فيها زي ترغبت أبزو حلف سمون عزاراوي زنبري تحسو كم مدبي كم توساق حزيو متئي أرلوخو بوزح شركة بارون رئوهما تخونيهم بسنك تيك توك نبسا في أقرئ مزولو تزقات إمي في السامين تايو حسرا بيلانتهم زي فرقكم كنقروكم ناتنا رئيتو ناتنا حسابات كأخذ بولو مهناتو كمزي نجارات بفلاي ولدي كتنقلوا زلواميو تي جزيات يقولهم قلعوا كتصوروا زي رئيتهم مصوم خيل كتصوروا زي كل حسابات كافسب مصوم خيل دحرو أبنو بسوم زخون نجار كفتصمو يقولوا مالتيو بتعمي حزن ذات رواز لكم قال 16 عمد بسنكي تيك توكن سقطي محاوستان نبسا في أب تعمي زحزنكا فيوريلا نبيو يا تبهل جنا قال 16 عمد هنيرا 4 طري استولدوا له معالتي إنه مخبار مدلاوات جيروم زي مسحواتا أب أمريكا كخبر لستحسبه ناب أمريكا نقد كيت تدالو نيرا انتو بسنكي تيك توكن سقط محاوستان فيوريلا قدم علة الداتا شو عته سمون أبيلها نبسات فيها تنك موتا دما كبدت سونتا يوسخ سلازنبره اب تيك توك بتتقعم فيديوهات كونه قال
ናይ ምስልታ ብመሓዙታ ኮነ ብኻልእ ነቲ ክብደት ሰብነታ ይዋዘይሉ ስለ ዝነበሩ ካልኦት ሕማቃት ንዓ ኣደስ ዘይብል ኮመንት ይህቡ ስለ ዝነበሩ እዩ ቅድሚ ሞታ ኣብ ዝነበረ ኣዋርሕ ፊዮሬላ ክብደት ሰብነታ ወሲኹ ነይሩ እዚ ምስ ዕድማኣ ዘይተለመደ ኣይነበረን ምዛንኣ ግን ክላገፁላ ጀሚሮም በዚ ምክንያት ድማ ሂወታ ክተጥፍእ ወሲና ብጣዕሚ ዝሕዝን ሞት ናይዛ ህፃን ቅድሚ ሞታ ንኣቦኣን ንሕዋታን ከባቢ 10 ዝኾኑ ደብዳቤታት ፅሒፋ ነይራ ነቦኣ ካብ ፀሓፈትሉ ደብዳቤ ከምዚ ይብል ባባ ኩሉ ሂብካ ዕቢኻኒ ሕጉስቲ እየ ነይረ ኣብዛ ምድሪ ዘይረኣኽዎ ነገር የለን ኩሉ ርዮየ ሓድሽ ነገር የለን ነፍሰይ ጥራይ ስለ ዝኾንኩ ይቕረበለለይ ናብ ፅቡቕ ቦታ ስለ ዝኸይድ ሕጉስ ኩነለይ ብምባልያ መልእኽቲ ገዲፋ ማለት እዩ ሕጂ ኣብዚ ክቡራት ተዓዘብቲ ብፍላይ ቆልዑ ዝግብዙ እንተደኣ ኣለውኹም ኮይኖም ቆልዑ ቀልጢፎም እዮም ነፍሶም ምልእ ዘብሉ ነው 13 ገደስ ነብሳ እዩ ክትገጅፍ ትኽእል እያ ብሓፈሻ እቲ ሜዳ ንባዕሉ ምጥቃም ከምፃሎም ዝኽእል ፅልዋ ቀሊል ነገር ኣይኮነን ስለዚ ኣቃሊልና ኣይንርኣዮ ከምሳ ዜና ክንሰምዕ ከለና ምስ ደቅና ዘለና ርክብ ብጣዕሚ ቅርብ ዘሎ ክኸውን ክኽእል ኣለዎ ንዓ መንግስቲ ሰማይ የዋርሳ ካልእ ካብዚ ግን እንታይ ክመሃር ክሕልፍ ደልየ ንእግረ መንገደይ ኣብ ሚድያ ንዛረቦ ዘረባኸ ንሰብ ከም ዝሃስሲ ርዳኣና ድዩ ማለትሲ ከቢድ ምዃኑ ነውፅኦ ቃላት ንፅሕፎ ኮመንት እውን ሓደገኛ ምዃኑ ክርዳኣና ክኽእል ኣለዎ እንዳበልኩም ብተመሳሳሊ ካልኣይቲ ዜና ናይዛ ትሪእዋ ዘለኹም ዝሕዝን ዜና ጓል 26 ዓመት ኣደ ንኦቲስቲክ ወዳ ቤና እንዳሓበት ድሕሪ ፅዑቕ ድኻም ሞይታ ትብል ዜና ብቐዳማይ ኣብ ፌስቡክ ተዘርጊሓ ርእያ ነይረ እታ ዜና እንታይ እያ ትብል ጓል 26 ዓመት ኣደ ንቤና ንኦቲዝም ማለት እዩ ውላዳ እንዳዕብየት ድሕሪ ብርቱዕ ኣካላውን ስምዒታውን መንፈሳውን ድኻም ሞይታ እዛ ጓል 26 ዓመት ኣደ ወዲ 6 ዓመት ዘይቃላዊ ናን ቨርባል ኦስቲክስ ህፃን ዝኾነት ጓል ኣንስተይቲ ብከቢድ ኣካላዊ ስምዒታዊ ድኻም ድሕሪ ምቅጣማ ሞይታ ብመሰረት ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ ተዘርግሑ ፀብፃባት ንሳ ጥራይ ኣላይ ትወዳ ብምንባራ ብዘይ ኣድላይ ደገፍ ፅዑቕ መዓልታዊ ልምዲ ትነብር ነይራ ሞታ ሰፊሕ ስንባደ ፈጢሩን ብዛዕባ እቲ ንኣለይቲ ብፍላይ ድማ ሲንግል ኣድታት ስንኩላን ህፃናት ከምኡውን ስነ ኣእምራዊ ማሕበራዊ ትካላዊ ደገፍ ዘጋጥሞም ዘሎ ልዑል ጾር ዳግማይ ህፁፅ ክትዕ ኣበጊሱ እዩ ክኢላታት ተጣበቕቲ ጉጅለታት ብዘይ ናይ ደገፍ መርበብ ቀፃሊ ክንክን ኣብ ክልቲኡ ኣእምራውን ኣካላውን ጥዕና ከቢድ ሳዕቤን ከም ዝኽእል የጠንቅቕ እቲ ጉዳይ ነዚ ክውነት እዚ መዓልታዊ ዝገጥሞም ስድራ ቤታት ውፅኢታዊ ህዝባዊ ፖሊሳዊ ሞያዊ ምክትታል ርህሩህ ደገፍን ብህፁፅ ከም ዘድሊ የጉርሕ ዘጉልሕ እዩ ምንጪ ሓበሬታ ሶሻል ሚድያ ብተወሳኺ መብዛሕትኡ ግዜ ሓዳር ዘለዎን ኣዴታት ልክዕ ከምተን ሲንግል ኣዴታት ይቃለሳየን መብዛሕትኡ ግዜ ቀንዲ ኣለይቲ ኮይነን እኹል ደገፍ ኣይረኽባን ስለዚ ኩለን ስፔሻል ኒድ ኣዴታት ዕረፍቲ የድልየን እዩ ስፔሻል ኒድ ወይ ፍሉይ ቆልዓ ምዕባይ በዳህዩ ኣነ ከመድሓነት ዕድለኛየ ዕረፍቲ ክንወስድ ዝሕግዛ ኣደይን ኣሓተይን ስለ ዘለዋኒ ናብዚ ዘለኽዎ ዓዲ ምስ ኣጋዓዝና ብዘይ ስድራ ቤታዊ ደገፍ ንቁርብ እዋናት ፈቲኑ እየ እዚ ድማ ንስድራይ ዝያዳ ከድንቆምን ሓቀኛ ፍርዲ ዘይብሉ ደገፍ እንታይ ምዃኑ ክርኢ ጌርኒ እዩ በዚ ድማ ነተን ናይ ደገፍቲ ቁሸተይ ማይብለጅ እንዝለኣለ መመስክን ብምባል ኣድሓነት ሓፍትና ዝዘርግሓቶ እዩ ብሕፅር ዝበለ እንታይ ንምባል ክቡራት ተዓዘብቲ ሓንቲ ኣደ ኦቲዝም ዘለዎ ውላድ ክህልዋ እንከሎ ብጣዕሚ ከም ትፅዕር ገለስ ክንርዳእ ይግባአና እዚ ኩሉ ሕጂ ዝዛረቦ ዘለኹ ንምንታይ እዩ ንዛረቦ ቃላት ነውፅኦ ቃላት ክንጥንቀቕ እዩ ዝግባአና እዚ ቆልዓ ከምዚ ዓይነት ኣለዋ ውላዳኩ ከምዚ ኢልካ ኣብ ሚድያ ምፅራፍ ፋሽን እንዳኾነ ይመፅእ ኣሎ ኣብ ዝሓለፈ ቅድሚ 4 ወር 5 ወር እውን ኣምፂናዮ ነርና ውላዳ ደኣ ከምዚ እንድዩ ኢለንሲ ነቲ ኦቲዝም ከም ሕማም ኣምፂአን ክፃረፋ ብዙሕ ርኢኹም ትኾኑ ኢኹም ሕጂ ከምኡ እንዳበዝሐ ይኸይድ ኣሎ እሞ መልሓስና ምሻሎ ንዛረቦ ቃላት ንሰብ ጎዳኢ ከይከውን ክንጥንቀቅ ክንክእል ኣለና ሓንቲ ኣደ ትሕልፎ መከራ ትሕልፎ ቃንዛሲ እሳይ ኣትፈልጡ ኣብ ልዕሊኡ እስኻ ትድርብዮ ቃላት ንዓኣ ሃሳይኡ ምስኡ ምትሓዝሎ ቪድዮ ሒዘልኩም መፅእ ኣለኹ ሓንቲ ሓበሬታ ኣላትና መጀመርያ ግን ናብኣ ንሰብ ምንጭ ሰሓቑ ንኹን ምንጭ ንብዓቱ ምንጭ ጓሂኡ ግን ኣይንኹን ብዝተኻኣለና ሲ ፅቡቕ ምዝራብ ኣይክፈሎን እዩ ከምዚ ከፊልና ነምፆ ኣይኮነን ካብ ፈጣሪ ዝተዋሃበና ህያብ ስለ ዝኾነ ብዝተኻኣለና ሲ
بقى قبل سنة طعمات قالات يوطو نتسب منጭ ሓጎሱ ምንጭ ሰሓቁ ነኮን ምክንያቱ እጣ ሓንቲ ደኮ ምንጭ ሰሓቃ ምንጭ ሓጎሳ ያ ኮይና ምክንያቱ በታ ዝተዛረበታ ቃልሲ እታደ ማዕረክ እንደይ ውሽጣ ደስ ይልዋ ማለት እዩ ግን ነቲ ደታ ከስታ ማቀረት ግን እታ ካሌታ አደ ብስተዛረበቶ ግን እንታይ ኮይኑ ነቲ ጽቡቕ ነገር ደምሲስዎ ማለት እዩ ሕጂ ፕሊስ ከም መልእኽቲ ከም ማሓላለፋ ዝደሊ ነንባዕልና ሳፖርት እንገባበር نت ولادي زود زربا أنت زي تزاربنا بتعمل تبويو ملوت حستو أب إيربيان كتريوات غلوهم حافتنا جميلة زقبرتا انترفيو يعني مخنياتو تولادي زحلو فو هيوت اللي لايكونا مخنياتو نحنا أب زوتينا زي تزاربنا له ولاون أبكال زي تزاربنا له بتعمل كبيد هيوت نحلو فو نقر بدأكنا قالو تولاد خاكمي وحنت دكي دكسه تغنيا حميمه ونايت كدكسنيا قالت تيكال قلعكت علن سبيشال نيد قلعكت علن زولو فللي سماين مدرني مالتيو حجس بليس منجي صحاونه تسبن كنو قالي ترك ولا اين حجزو كن طعم قالات نزارب تسفانا هبو انا خمس روح جبرلكي كمزي ولا اين غبرو كون سبن تسفا يزنا برو مالتيو كابت سبكم وتسفح تركب كلها إبن ولا نولات كا يحزلكا ولا كاله نجار يكبرلك جن تطعم قالات تسفح ذبكا زلو نعاها نويح كوعزكا يخليو حجب لي نتسب من تصحقو نكون من تنبعاتو جن أي نكون يقبل بخلي صحوات حستو أبي إرترا بابليك ميدان لكم نابتا حبريتا خا نخيد فلت دو أوتيزم حمام يكون أوتيزم مرقم يكون أوتيزم مغزعت حاتيات يكون ويون أوتيزم سدرابيت ناي أوتيزم صقم سلازلوم زول دو يكون أوتيزم صقم أبيتنا يا أمرو ويكا مزنبال كونة أمرو سلازي أوتيزم ماله disability زي يكونه different ability مهلاو كاب سبات استفليك إلى مهلاو مالتي أوتيزم مهلاو ماله حدث كعوت هاي كلني مالت هيكون بزحات أوتستيك سبب أزيم بلحاتن فتراويان اليوم بس نجرز بزح مثالي كنرينا أبز أوانزي نعلمنا بزح أبركتو زجبرو صلوت سبب أبلا مدرخنا هيوتهم تدارينا كم مخانم تأمينا من أوتيزم من بقى كم زخاب كونه نخلهم أوتيزم ولد زلوهم صدر بيتار بزتخال النامتن بأمره يخون بخلو دقاف كنجبر اللهم يجبأنا أوتيزم على لون ناتبهله أبجى زاخ عصو صبق أيقونة مخنياتو نزع علمنا بزح كبر كتلاس لزخل بزاق قاتامي حكايمنا كبهاجر أوغندا كب ما أكلت عنا زوم دكتور عنده مسكال ملاكة دكتور بينيام في السهاية دكتور جرماي جبر خيدان دكتور عوت محاري دكتور يوسف جبر هيوت كمون نايسنا أمره أما خاري تسفيت أمينة أبتيلجرام مس أوتيزم حبشة جروب أوتيزم حبشة جروب تبلا لا جروب سيرش كيركم رخوة رخبات دليا نقلت إسرا ورح خلت كتشحن إسرا شدشتن لك ساعة شوعات بناي هاجري يوغندا قطعترا ساعة حمشت بناي أنغولا ساعة عسرت حدا نبهو بناي كندا أمريكا قطعترا حكايمنا زدل حبريتا شركة جبريل سلازي كلاتنا تساتفت نخون أوتيزم علوم النبلوم ويون بخوم إيش جوريوم نبلوم سدرابيتات مزهلو دماني لينك على فيسبوك نقد فولكمينا بقو جوين كوبرات عزبتي تاسلون زي نهت لمالتيو أبتحتنا لكم أوتيزم حابشة جروب بإنجليش كم جالكم سيرش جيركم سي تا تليجرام كترقوا تخليهم بحفشات حبريتا خلف هاي كان انتهى أزال استزقيت كلا قلقيت ولا حدث حبريتا نمت حلافيو كارئون أبزا تيك توك أخم أصل زري أبزا تيك توك سي أبزا قربها جزيس كم أير اللخنو تا أوتيزم سي كم ممكحي كم اللحسبس يري اللخو بقى واي ولا دا أخم زنديو أي كم زعين تقول علوهم قال تسبسي كم ممكحي قال تقوموا اللغة إنك الخاص سأل نقحاتي سلزي ولا أنتنا في مدمنا مزنا قاعد يخون قالوا خون أب منقص أتوك نبرلنا بمباليو ذات رواز لهم إثيوبيا ويتم بلع الزلا مالتيو نبع الأدناي جنداني قال لهم لازقنا تولادا أنا زي أنا تابع الزلا جاني تفوتوا تغنيهم نايو ولادا سي أوتيزم علو قال لهم بزحتها محرو إثيوبيان كترفوا قال كأنيوم
بتعمي حجي بقى أفتح حبش هاي تصرف زلا بحتر زلا ولا إثيوبيا أسكم يزلوا يصار فيهم زا حفتنا قبل تقرنيا جرا مجلس إتبالا نسمع يا خبرات تعزبتي هاي سلامات شيب دالي أنا ملا حبشة أبس تيك توك زلهم ناي دنقرنا طق مودعتا ناي دنقرنا أبزي ملكتكم تأتو أبزي بلكم تأتو سدت انت هنا كم كله سدتنيا بعالم زلو وصيحهم يهم قد دنقرنا نهاتكم كاب بسدتكم لكعي يمود نموداتا بقى بعالم دنقرون تزبحال نيرو أبزا ماس ميديا تتقوم زلهم حبشة سخم يهم دناقو قدامي متمرزكم honestly قدامي متقمتكم نيركم بدون قرنا بددبنا بزي مستوعل تزاربوا بزي مفلات قدامو سهم يهم تقمتوا أنا I felt I'm not take side it's not my business قد هتسألج سيسادم ألشلم هتسألج بما يجاوب قبتون دزي بقى أوتيزم يدو غلادو ستول ألشلم I can't ወደ حموم እንዲው ኦቲዝም ይዶ ገለገለ በዛዕባ ኦቲዝም እንታይ ይፍልጦ ለኩም ኦቲዝም ማለት ታይ ማለት ኦቲዝም ሕማም ዲዩ መኒ ኦቲዝም ሕማም ይልኩም ኦቲዝም ሕማም አይኮነን first of all ኦቲዝም ተተሓዘ ቆልዓ ወይ ኦቲዝም ዘለዎ ሕማም መሲሉ ዝረአየኩም እንተኾይኑ ልዕልቲ ኦቲዝም ኣለዎ ሕሙም ትብልዎ እስኹም ይኹም ሕሙማት ኣብዚ ማስ ሜድያ ዘለኹም اسهم يخم ناي أي مرة أجمع زلكم ممرمر زلكم زلا أوكي هسألك فيت زلاتشو فيت هسألك بقى يونا هسألك ستساعدوا بقى جغنا يونا يوك أشي مثلا شو اللي يمتشرش هذا مو دم كورنا ددمنا هذا مو نانت جاني هذا أوكي أوتيزم ياللولش وي أوتيزم زلوا قلعة he's not sick بس تاني يدلم حمو ما يكونني أوكي أوتيزم زلوا قلعة he's smart by the way بتعم سمارتنا كم متسبوت بلا أوكي ما إنه أوتيزم يعزو بشتين يعني علاجه عندهم إن أنت ناتشو بشتاتشون كان أني تجابير إني بعلم كان مرمرة تزهلو بعلم بقى بشتاتشون ما يتوق بشتانيوتشو يوناتشو بتنور عندنا إن أنت ناتشو ماس ميديا علاجه تيك توك وست علاجه عبشة يمر ما يعجباتشو استقبت بلاتشو مزواركم ما يعجباتشو استقبتاتشو بقى زاو ستلك أكمل تقولوا بشتان كان على بيبال بشتاو يالا ليتاوق እንኳን ማይችል በሽታ እናንተ ጋር ነው ያለው እግዚአብሔር ከዚህ ይማረን በስመ አብ ቅዱስ በማ ያገባቸው አትግቡ ከዛ ደግሞ እሺ በቃ ተጣሉ ዛስ አዳልት ትልቅ ለትልቅ እዛው እንደ ፍላጎታችሁ ተጨፋጨፉ ከፈለጋችሁ አንዱ ያንዱ ሳይድ ተደሊኩም መስተሐደው በሉ ተደሊኩም መስተሐደም ደስ ዝበለኩም ኩኑ ምስደስ ዝበለኩም ደው በሉ ጸገም የለን ግን ህፃውንት ሰይተቱ በቃ ሰሆም ናይ ምዝራብ ናይ ምልፍላፍ ናይ በቃ ምጥቃዕ ከምዚ ታሽሙ አለኩም አመለለኩም አላችሁ እንደዚህ ትወዳላችሁ በማያገባችሁ ገብታችሁ እንደዚህ ማንጨብጨብ ትወዳላችሁ በቃ እሱ ፍላጎት እንተለኩም ከአ አወድ ወምስቶም አበይቲ ምን ታይኹም ህፃውን ተወለት ምትእቱ ለምንድን ነው ህፃኖቹ ልጆች በማያገባቸው የምታስገቡ እንዴ እናንተ ቆይ ክርስቲያን አይደላችሁም እንዴ ይሄ ለብሳችሁት ያላችሁ ማተም ምንድነው ይሄ እኮ ሃይማኖት ያለው ሰው ነው የሚያረጋው ሃይማኖት ዘለው ወሰብ እኮ ዝማዕተብ ዝገብረው ትርጉሙ ምንድነው ስለዚህ ማተብ ይገባቸዋል ወይ ይሄ ማተብ እኮ ትርጉም አለው ክርስቲያን ነው እኮ የሚያረጋው ክርስቲያን ማለት ደግሞ ሃይማኖት ያለው በማያገባው ማይገባ የሰውን ስም ማያጠፋ በቃ ዝም ብሎ ለخباጥ ዘይኮነ በዘይ አብዘይ መልከቶ ዘይአቱ ተረዲኩም አለው በቃ ክርስቲያን ማለት ይሄ ነው ለእውነት የሚቆም ነው ክርስቲያን እሺ በቃ ሰው ቤት ገብቶ ወይ ሰው ትዳር ገብቶ ወይ ማያገባው ገብቶ ማይፈተፍት ማለት ነው እሺ ይሄ ማተብ ይሄ አርጋችሁት ያላችሁ የእውነት ማተብ ነው ኦኬ የውሸት ማተብ አይደለም ካልሆነ ደግሞ ይሄ ማተብ በጥሱትና የምትፈልጉትን አርጉ ይሄንን የሚያክል በቃ መስቀል አብዝጌርኩም ህፃን ልጅ ምንም ማያቀጻልሽ ስትሳደቡ ትውላላችሁ ኦቲዝም እኮ እዩ እንደዚህ ነው እኮ እንዲቅብር ጥሴ ገለመሌ እንዲ በሽተኛ ነው ስትቀባጥሩ በቃ ትውላላችሁ ይሄንን የሚያክል መጻፍ አርጋችሁ ይሄ تابلع على نايوت بهالقال فيتكم ما تخونيهم سجمر دحرك حجي يكونت كني مقول باورع يكونت حريصه بخمي ما نشابهم معرفهم دغل كستايز قبر زلو ابو وارع ولا خفله تخل ليهم اوتيزم كستاي كم زلو خفله تخل دي ابو وارع መስቀል አርጋችሁ በቃ ተጠቅልላችሁ ምናምን እንደዚህ ሂዳችሁ ቸርች ተሰማላችሁ
ከናንተ ስር ደግሞ የሚከተለው ሰይጣን ይምር because of ከቤተ ክርስቲያን ወጣችሁ በማያገባችሁ ውስጥ ነው የምትገቡት አብዚ ምልከተኩም ይሁን ተአቱ ሰበፈጣሪ ኦኬ ስለ ህፃኖቹ አታውሩ ምድረ ደንቆሮ ማለት ነው ዶን በስማ አረ በስማ ወይ አበሻ የሌለበት የት እንሂድ እንዴት እንዳስጠላችሁን كوبرات عزبتي ناب كالئ توسخي زينا مس نخيد كابت مالت حيزو استزرقح زحزن زيناون قالنا مالتيو حصراب بلي السون كقربلكم بملؤ خمزولو متان كنقربون على مقرب زينا عرفت خوينا تازبزحت زينا نايموت كوينا مالتيو ايتحازلنا تدراراب تزغوني كله زينا عرفتي ويزرو بخيتا ادريس بعلت بيتو نجيغنا تقداي سعيد علي حداي كابزا علم بموت تفليا ويزرو بخيتا كم زابلون صنيعه نبزحات زصنعت ادم منبارا فلتا زهبو حبريتا يملكت ودع علي بعلت 20 حدن طريق لتشحن 13 قوام إيرترا كتكبر أسرات حلنا كفتحو أب إيرترا سرعتها وزخون لوتي كتكبر تقادلتي مريحو ناب فورتو بمخاد دول تسفى لوت زهابي حاربين نايم أفتن السوز قبرو سرحيد كياد ما تانكن تقادلتن مريحو أب فورتو زركب مستر زينا غيدوم نزبي إيرترا تسفى لوتي كم زبسره تاريخ تمالي مخانو بزحات ذكروا في السامي مخانو رئيسات إيرتراويان يحبر ويزرو بخيتا دحري مسواتي بعال بيتا جيغنا ودع علي أب كرن سقطي ملكاو سرعات يكدف كبيدوا ناب سدد كتمرح كم استقصبت فلتا يقلسو نسا أب فلما ناب سودان مسدك آتيا أب نبرت الأوان سلاح هكدف سلزربشوا بمتحبي بار قلي إيرتراويان ناب إيتوبيا ختمتسئ كم استقبره وثم استحاور واسبات تسبوه رئيتو يرد كاب إيتوبيا دما مس نغل تدقا ناب نروي بمخاد دما أبو خت نبر دحر مصنح بعلت 14 دقاتيت بدخام إذا علم عريفة سنة سرعات كبرى صباح ربع 18 لكاتيت أب نروي أب ساربسبورغ كيف مخانو تسترخبها حابريتا يحبر نتوم نتبقسو نفاس لوتي يزوصدو ودع عالم بزقتون كونه نصنعات بعالت بيتو جيغنا ودع علي ويزرو بخيتا أدريس حزبي إيرتران كبرنا فلتون كوبوم كم زقباء بزحات زرعموه هاقرا وراي مخانو قلي وهاب تريتو يتحساسبو نفسيهر ويزرو بخيتا من كسسة ما يوارسا ندوكو ملاء بيت السب مغرب دما صنعاتيها بمبال ذات صحفتي كاب إيريتريان ساتلايت تلفزيون زمزعتيها خبرات تعذبتي ما ماذا فاتين قوم بزعب هزي تزاريبان يرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلكم إريتراويان سلام من داولكو زعبكم زنقاسكم نايلو ما تحصر فيديو متياتني درب حزن نايتا جيغنا سيتي جيغنا بخيتا سيتي ودع علي كابز عالم بموت تفلياتنا لا ومو إريتراويان اتحزن اتقبري اب نروي مو نروبع تقبر سلا زخانات نملا حزب إريترا سدرا بيتا صنعات እንዳበልኩ አፍቶ ተርፈሉ ዝግበአ አፍቱ ደቃ አብዝ ብጻሕ ክበጽሓላ ዝግበአ ዋን ተኸሊፋ መላ ዝሐዘና ናይ ሙሉ ህዝብ ኤርትራ ሐዘን ይሞ ናይ በሐቂ ተሰሚዕኒ ናይ በሐቂ ናታስ ሓሊፋላ ናይቶም ናይ መጻኢ ናይ ደቃ እሞ ኣብዚ ዓድኻ ኣብ ጽሙዋ ቦታ ኣብ ከባቢኻ ብቋንቋኻ ببهلخ بزحو زيبلو هاجر سفيران قرب ناتاتن يتحساسبنا زنقل عزياتن دهر 5 عامت خون 6 عامت انت انكو خنا بحافشا ازم ابدغ زعرفو زلو ولودات بزعبا دقنا مصايتاتهم قرب يسغاني اموني ازي قليل ايكونن ارتراويان كحسبلو زلو نجر ناي بحقي أما نحن خاني إن شاء الله نزن دقم كلتا جانو سكاب دقم تفعلين زلو ناكلو حزب إرترا حلفنتي موني إن شاء الله دقم أبغونن كن كون دهايون كن جبر مورال كن هو ناكلها أنا حلفنتي إن دابلكمو
ጽንዓት ንህዝቢ ኤርትራ ጽንዓት ንስድራ ቤት ንዓኣ ኸኣኒ ጀናኹን ሰፈራ እንዳበልኩ ዝሓፃር መልእኽተይ የመሓላልፍ ኣለኹ ቀብሪ ንረቡዕ ኣብ ኦስሎ ኣብ ነርወይ እሞኒ ይቐኒለይ ክብለኩም ይደለይ ጽንዓት ሃብና كوبرات تعذبتي كالي نافت بروتيكاو زينا مس نخيد ذات إيواز لكم عوت حزبي إيرتران تقراينا بقربا بمبال بوزاحات مالي أب فيسبوك شركو بروا زوعالو يا فريدكمم لكم مجم نزم كلتي أم أيفلت أمني زبل كا بروتيكا ولا انتي انتي بروتيكا نزم كلتا أيفلت أمني من يوم زبل تلو بقى لحان هيتفلت أم انتي كعسل كايدو انتي خطق من كايدو مالتي بزغون خبرات تعذبتي نافتقوم نقر نخيد ብዙሕ ሰብ ኣዘራራቢ ነይሩ ማለት እዚ ሓቂ እዩ እዚ ገለ ብምባል ማለት እዩ ስታሊን እውን ብዛዕባ ኣዛረብ ነይሩ ታ ስታሊን ዝብላ ዘሎ ምስማዕያ ኣነ እውን ገለ ዝረኸብኩ ሓበሬታ ክነግረኩም የዕለቱ ፎቶ ተብላ እየዞረች ያለችው እቺ ምን አዲስ ነገር ነው አሁን ይሄ እኔ ቢሆን መልካም ነው ቢሆን ብዬ ማለት ነው ወይ ነው ውሸት ነው የሚለው እኔም ማውቀው ነገር የለም የኤአይ ሰዎች ጎግል አድርጋችሁ የኤአይ ሰው ማለት ትክክል ነው ትክክል አይደለም እንትን ማድረግ ነው ግን ብልጽግና በጣም ደንግጧል የደነገጠበት ምክንያት ይሄ ራሱ ነው ራሳቸው ነው የለጠፉት በራሳቸው ፎቶ ያወጡና ኤአይ ሰርተው ነው ኦሪጂናል አግኝተው ነው የራሳቸው ጉዳይ ነው ራሳቸው መጡና በስማም ተበላ እንዴ ህገ መንግስት ተጣሰኮ አብይ እንደሚጠብቀው ተወረድንኮ ነው ፎቶ ቴክኖ ውሸት ነው የኤአይ ቴክኖሎጂ ነው ሲምፕል ነው የኤአይ ዕውቀት ያላችሁ አስገቡትና 100% ፌክ 100% ትሩ ፎቶ ወይም ትሩ ፒክቸር ምናምን ይያለ እንትን ያደርግላችኋል ማድረግ ነው ዋናው ግን ቢሆንስ ምንድነው ነው اوكي خبرات تعذبت ولا ستالين كم تقول لهم ني اي اي حتيت كايو فيك مخانو اذا حبر بلو قال سواتو انه اي اي تخكري لنا هزبلو جن فيك مخانو انت خونه مونتا يتقمالو اذا بزلو ستالين نبلصقنا فرحي مالتهم بحطر بلا حقي حاش هبز حجكوا ولا حقي انت خونون زحاب ويكون نبهلاي سيتي حوحاتن هقدفن يراخبو خم زلو جلس قلتيهم غيرمو زلو تقلت زغبرو زلوون نتا ابي احمد صوت مفتار ስለዝኾነ ونرخبالنا እንታይ ሞ ትገብር ونرخبالنا ገሊኦም ዘለዎም በር ኣይንረኸብና ለና ኢሎም ክስታይ ጎብሩዎን ኣለዉ ኣይሽፍኑዎን ኣለዉ ካልእ መዘከር ኣባዲ ዘሞ ኣብ ፌስቡክ ትፈልጥዎ ትኾኒኹም ብዙሓት ትድግፍዎ ትህሉ ትኾኒኹም ዘይትድግፍዎውን ክትህሉ ትኾኒኹም ገለ ብዛዕባ ኤርትራ ኢሉ ካብ ዝዘርግሐሞ ብዙሕ ሰብ ሸር ዝበላ ጉዳይ እስኪ ከቕርባ ክቡራት ተዓዘብቲ እስከ ናይ ኤርትራ ዘሎ ክነዋግዕ ቁፅሪ ሓደ ነጋሽ ሃይሌ ሓዉ ንጀነራል ምግበይ ሃይሌ ካብ ዱባይ ናብ ኤርትራ ከይዱ ቀኒ ነይሩ ኣወል ስዒድዩ ካብ ኤርፖርት ተቐቢልዎ ምስ ፊሊጶስ እውን ኣራኺብዎ ጀነራል ፊሊጶስ ድማ ምስ ፕሬዝደንት ኢሳያስ ኣራኺብዎም እዩ ንፌደራል መንግስቲ ንምግልባጥ ብሓባር ንምስራሕ ተሰማሚዕና ኣለና ዝብል ሪፖርት እዩ ኣቕሪቡ መን እዩ ወኪልዎ ንነጋሽ ኣይፈለጥኩን ቁፅሪ ክልተ ደብረጽዮን ወዲ እምበይተይ ፍስሓ ማንጁስ ማሾ በየነ ምግበይ ሃይሌ ኣብ ኣስመራ ፓላስ ሆቴልን ሰንበልን ዳርጋ ናይ መዓልታዊ ዝረኸብሉ ኦፊስዮም ገይሮም ዘለዉ ቁፅሪ ሰለስተ ኣብ መንደፈራ ሰንዓፈ ተኾምብያ ዝተፈላለዩ ቢሮታት ቤት ጽሕፈት ከፊቶም እዮም ቁፅሪ 4 ዳዊት ገብረ እግዚአብሔር ዘመቻቸዎ ናይ ዝድግፍዎ ሰብ ሃብቲ ትግራይን ኤርትራን ኣኼባ ተኻይዱ ነይሩ እዩ ካብ ትግራይ አዲስ አበባ ዱባይ ናብ ኤርትራ ከይዶም ኣፍታ ኣኼባ ዝተመያየጡ ነጋዶ ኣለዉ እዮም እንተስ ዘይጣዓሞም እንተስ ንኸይፍለጡ ሰጊኦም ብዙም ኣፍታ ኣኼባ ዝተሳተፉ ነጋዶውን ነይሮም እዮም እዚ ኣኼባ ምስ ዳዊት ኮይኑ ኣብ ምትሕብባር ዝሓገዝ ሰብ ሓዲኡ ኣምባሳደር ብርሃኔ ገብረ ክርስቶስ እዩ ቁፅሪ 5 ኣነ እኳ ድሕርቲ ናይ መጥሓን መሬት ካብ ታደሰ ምቕባሉ ሲሪየስ እውን ክወስቶ ኣይከኣልኩን ነዚ ጌታቸው ኣረጋዊ ውራይና ዝብልዎ ሰብ እዚ ግን ድማ ጽምዶ ንኽጥናኸር ናብ ኣዲስ ኣበባ ካብ ዝተለኣኹ ሰባት ሓደ እዩ ደገፍቲ ጽምዶ ሰብ ሃብቲ እውን 2.6 ሚልዮን ንሳብዎ መኪና ዓዲጉ እዩ ምንም ክብረት ዘይብለይ ሰብ እዩ እዚ እዩ ጌታቸው ፕሬዝደንት እንዳሃለወ ክንደይ ድምፂ ቀዲሑ ንእኒ ፈትለ ወርቅ
يو زركب نيرو مسكه في سبي بحقي بتاع ما خبز سحقون النجارات حدا معلتي أو حدا بيت مجبي دقة أب دقة أفتان العصر تعمت مساي زلا السوق أب مقرن ده اللوز فت أمريكنا وش تخينا سلام اليو ناب مقرن مسكدين زفوت سبات بميداتات كترفع زوج أبراهام بلاي نمذكر ناي 45 مليون بر ليكسس ميكنا هيو زبل ورا اسكاب ممهازي كيدو باجاج انكو عيبله تراي مبردحن قطر شدشته ناي شعبيا ناي سللا محورم بسروع مس مكيناتاتهم ابعد واقصم اتيمالو قطر شوعته اتي برامان بزاران بسان زلو ناي منقدي من قسقاتاتهم دارغا ملو قديفهم غعزو باديابون بانجلانيوم مقبار جميرهم زلو بمبال زنا شوعته حبريتا زرقيحو سلازي اتي ركب አሎ ይቆጽራሉ ማለት ነው ቢሆንስ ምንድነው ጽምዶ ምንድነው ጽምዶ የህዝብ ለህዝብ ግንኙነት ነው ንግበይ የህዝብ አካል እንዴ ፊሊጶስ የህዝብ አካል እንዴ ህዝብ ይገናኛ ሲባል ዩኒፎርም የለበሰ መገናኘት አይችልም ነው መገናኘት አይችልም ይሄን ሁላ ኤርትራ ሰራዊት ላደረገልን ምናምን ፊሊጶስ አዛዣችን ናቸው አባታችን ናቸው መካሪያችን ናቸው ሲባሉ የነበሩት የት ሀገር ፊሊጶስ ናቸው መላክ እኮ አይደለም ኩሳቸው ናቸው እኮ እዚህ ስክሪን ላይ ነበርት ኦኬ خبرات تعذبتي قال اغره منقدنا نايزي اب تريو زلخم حاونا تمالي زمسدت نصحفتي ببزحي شير تبحال زنبرت كافلوكم ناي غويتو مالتيو انتي لي صحيف مسلكم نمريتكا تسوا نمنتكا تسوا زبل زربا ناي بوليتيكا ቋንቋዩ ፖለቲከኛታት ንዲፕሎማሲያዊ ሹሃቶም ኩዕጾ ኾሎ ካብ ተሓታትነት ከምልጡ ክደልዩ ኾለው ፖለቲካዊ ውድቀት ከጋጥሞም ኾሎ ኢጎ ኹጥሮም ኾሎ ወዘተ ዝውጅዎ ናይ ስልጣን መቀጸሊ ንመሬትካ ንመንነትካ ተሰዋእ ዝብል አዋጅዮም ዝውጁ አብናትካ ሞት እቲ ሁሉ ትግራይ የላን ብትክክል ንትግራይ ተፈትዋ እንትኾንካ ንበለላ ብምህላው ካያ ትግራይ ትሁሉ بمهبتام كيا تجراي تهبتم نسخان تسقيب كيا تجراي تتصبق نسخان تمعري كيا تجراي تمعرق تجراي مالت تهزبيو نسخايخا اي تموت اي تسويخا اتمولسو تحارسو مريت يلن بمسوات غازمت ويزغيد مريت يلن انت هاللي خاقن تمولسو انت حارسو مريت قالو يو حقيو اي تعامل كان زلو سرعات كتكير لك سرعات مغيار قن تورنت ممارسي ايكونن تودب عمت هزباوي عمت العلكا سرعات كير اب عالم زفرحو زنبر ديكتاترات بهزباوي عمت كاب زفانو مستقلي بزحاتهم تونسيا جبسي مدغاسكار نيبال ليبيا الجيريا كم ابنت موسادي كال تورنت مسواتن كاب زبحال وقعقن اشعات كيلومتر رحاب بناتكا موت زرباح ناي سلطان سامع زلوم جلتات تراحيهم سلام نقول ودسب بمباريو صحيفوا خبرات تعذب تغمير خيبكم ما تصحفتي كتفكرلو كتمحللو كتدرفلو كتقطملو يكونن بتفطرو كوفيل زلو بزعابه بحري مستعفيتنا قال خبز بلا نبحري بصحته هاجر كمصخا هوتيلاتن بيت مغبتاتن يخاته هنصلو نبحري اب جماجمو خحنبسو نزداليو دولار حزام نزمصو صعدون صلمتن زخون تحت قرصيخا تدالولو نبحري اب وشتو زلو صقاتات عسا بمغفافيخا ناي وصاي شرفي تخعبتلو نبحري ودبات المعكا اخا نغربا بتهاجرات تنقدلو نبحري ناي سرح عدل يخا تفطرلو بحري بزح نجر يزحجزكا ኤርትራውያን ግን ኣብ ማያት ባሕሪ ኤርትራ ኣብ ክንዲ ንዘናጋዕ ኣብ ማያት ማእከላይ ባሕሪ ጠሊቕና ክንመውት ዝተፈረድና ህዝቢ ኢና እንሆ ወነንቲ ባሕሪ ኢና እናበልና ካብ ዕድሜና 35 ዓመታት ተሰሪቕና ባሕርና ንኢትዮጵያ ከነቕናኣሉ ዝተፈጠረ ዝመስሎም ገለ ኤርትራውያን ከኣለው ብግጥምን ደርፍን ዝሓልፈላ ሃገር የላን ኣብይ ኣሕመድ ምስ ኩሉ ፖለቲካዊ ፀገማቱን ሕመቑን ባሕሪ እንተዝረክብ ቀልጢፉ ንምልምዑ ምተወያየ نتا بمريت راح استخببت هاجوركوا كوريدر جيرو أف 7 عامت زقيرة نزان إشتين صففتن إيرترا مسبحر دقا حنسابو كوي مزنحة أبي ويا المعو ويكل معهبوني يبلكم الله إذا يملؤ تحسو أبناته واجن صففت مجلس يو أمس يو كان قرنا في شخص بلكم صدقكم كبرات تعذبتي أفورك جرماي فوت خونو مسود حج خونو بزح جزء أفوركي بزعبة إلسا جروم بزح لاجس بزح الزهرب نيرو بزح ماقي بزعبة الزهرب نيرو أبزح جين تايلو لاجس الله لور يوني إلسا جروم
هو إذا إلسا طبعا أي شو ما الإعلاني شو ما أي الإعلاني شو ما الإعلاني تاخذ قاضي الإعلان تاخذ قاضي الإعلان أي الإعلاني شو ما أي الإعلان تاخذ قاضي الإعلان أي الإعلان يبلغكم الله أي الإعلاني تواص عنني تواص عنني شو ما أي الإعلان تاخذ قاضي الإعلان شو ما أي الإعلان أي واص عني نفس الدليل اوكي بزغونه إلسا جرمت مالي حنت صحفت زرقيحه سخا افورق غرماي اب عد حقي عقبه حياتك ايخا تنبر بحقي تعد تمايسكا تكيد مسل سب كيتجهسن جبن كيتفصمن قديتا خم زلكا كن زنقعخا تمثل تعبيتن صقابن نمحزخا مونيكاون اي تقمن إلسا جرم 10 في شركاتي 2020 بمبال زرقيحه فرحوا سواي فرحي شعو صعصع وينو سكنت اقولوا عيلن رايو قال من كلهم اقرا تحت النسبات لكم دخومي من لهم انا اقرا لكم سوري سر نفسي بالله زبل حق زري بالله يعني قالوا دي اقرا حتىكم ولا انا بقى كان سرح دحجي قال سايق قبل يقرا حتى اقرا حتى ديزوني مسا اذا عدد 10 شديدات نزلا كاب عدد 10 شديدات جميله تكون انا قرا يزاربني انا قربي ما يزاربني بقى يزاربني دحجي انا بقى يزاربني سوري موا من اسر بيت اب عبيتي كم يقرا اسر بيت ادو اب عبيتي كم يقرا بيت فرد هاي كان بيت فرد زي اغلني سوري سمعوا قبل 10 شيء جديد نزل كان يقرا حتى كامي ينسى تودي نو ما تنطق تاني ولا ما تنطق يا زلمه تحكي ما تنطق يا زلمه معني شماشم بعلات الاعلاني خيت الاعلاني اي الاعلاني يغري تابل يغري دلن بل دلن يغري حسن امي يغريتا امي السابل يغريتا امي السا زغل دبل كوخي بيجيكا زغل كوخي ولا بسرا زغل كو دحنا تخن متينا حماق معلتو عيله بلا حماق معلتو عيله ود حاجه تعرقن مسيلنا اي تعرقنني بلا ود حاجه تعرقن مسيلنا تعرقنني تغاغي بل تغاغي يغريتا اوراجا سراي بل يغريتا اوراجا سراي نغستات اندا نغستات بل نغسات اندا نغسات انا اي تتاو سوال انا غوارن حراغني نغيركاي انا بيغا خون بتعلبها أنا بقول تخون أنا بسياسة قريبة متى بدي أخذ فايدة من بلا سبيت زي هذا الإعلان اسمع ما عندها الإعلان واش بعد هذا الإعلان خلنا اسمع عاود لا تاكل وانا تحكي دم يا صحابي ما تمر بقى حدقت غيرنا لنا دحاني قريتا سلا دبلكا دحاني غير دبلكا نحنا دحانينا قريتا هراي بتاو هراي بقى هراي وا هذا عاود كبر جاول يغري حتى كما لغاني خص دبال كاي خصصني هذا حاجه كما لغاني انا خصص سيدليني سوري وا كم ليا بي سياسه غريبه مثل ذا سوي كذا اغرب حجي وا كان متقاطع هذا لا ايوا عالم ذريا متقاطع هذا متقاطع هذا عالم ذريا بالعالم متقاطع هذا عالم ذريا ايوا متقاطع هذا حد حقي حديث كانوا قال عقبه حديث كانوا من ذهب عقبه ابن دين لحد ووريدني وا داي لا تخم قيح تستهود هذا قيمه علي لا عصرت الشديشات لا مكان يقرا تحت لهم ديكم جبرتي قال من كلهم يقرا تحت النسبات لهم ديكم من لهم انا اقرا لكم سوري سر نفسي بالله زبل حق زري بالله قالوا دي يقرا حتىكم ولا انا بقى كان سرح دحجي قال سايق قبل كبرات تعذبت امو ناب تعطى عنده بقدامي انا تمدي لي فتح خد لي قبل حاضرو مالتيو اسكي قال خفت له زلو نسمعيو ناي مزازم مدينا سون غبرو
أنا وتقدر نيره علامة نيره بدو نقدر درعه بدو شجر كان زعلبكو صربي أنت عبدنا كاسي وين عاودك بك بقول حاسبك بقول ما تردي قاعد أنا أصدر وتسع زبي نقعلم علمي يكون النير أوعى كورد علمي يكون النير جدا ده يكون بجدا ده بخصات حامي قاعد يبراتك لا كابي سربس لا تعلم ورده التعلم ورده غني يا كل نجارات وانا غني كل نجارات كان يدرعوا يا تعالي بتعقسي يعرفوني اما قاعدين يا يفعل شجر مكران تدورني يا انا وتعلمني نغني طب هذا وتي طب 25 وتي كله بدو لي خبر تعذر ولا تدقافي يلو زارم سد بقى تبدلي وتقدر اقدر نقول سيبدلوا تتعمل بوتا غني عاتي مارك وطعي علن سقاد يجي وطع شجر مكر انا علن اذا حد الله وانا فتي وانقول ابا حد كنت بريز قبعني وطعي جن انا يا وزعي بدولي وزعي انا مسوي مصدقين تهاجر انت عوادين ابا حد كبيرة كنبري دلت نيرني اذا كان قاتمني حسبي بدنا عدا انت نعاكا بيقول عدا قا انت نعاكا ما تيلو وطعن شجرين مكران اليوم قالي تقبلني ورقتي بمني سرعي بمني كل قد ناك نجي تحيف لله وفي تفدى بجواد حفلك تبني انا صاير بيا حساس كذا اصلا نتي بدا نتي مزبري حتى بمدلها سوري ميت كاتوركا اي ما دا من نكبر فيك كنا كده انا اسمع فشد لك ولا انا اغاني ولا انا اسمع كنا كده انا عيف له وفي نهاي بزوح نجر تكز متعن نجر معك الله كله تعزي كوبي قريه أتي الله وتبولتك بل أنا تعاومي دقافة وني فيني أنا تطمع نبر إيفر دقافة كوني أنا فيني أنا بالنسبة نقول له غندي شجر مكران أبريسي أبريسي أنجتن جلملن إمنن جلملن فقع نورك سبيانا ولا عاهم قنانا كني وتدرا كني شجرن كني مكران دراو سبيانا مسينا أنا هقدف مسينا هقدف قاعد عرس عدل أنا ما عاد تسجع فتان طبعا أنا ما عاد بحاول دوركم مساركم حتى ما عاد تخدوكم ما تسر كتب خنا مزقبة كانوا مسانا تعطي هذا آتنا سوري ليكم يقرأ ذات حذري لكم سكرواني ما تسر حذتكم يوم عند طبعا ناي حذتكم يوم بان مسكوتكم بعين بابان بقدر من فير بقدر من عواتكم عواتكم تقبلكم لي نداركم ناي تمزقبة كتغامي تخفن كم ذي قبر دفوتا قد يبلن سوري لهم غرداقا طعامي ديق دبركو طعامي مرة أكان سوا جن علامة سلدلن نقولنا قرد حزوبة نقولنا قرد دروفين قرد سلدل بريني أنا طبعاتي طعامي تقطع عني هذا من إرتراو قبلمي نعي كم ذي قد يبلن غاثر كتعملن نعي كتعملني بنفسي تحضر سوا رديكا دي تردعكا دي قول حاجة دي لبمكا فتحي سلام كان عبيدنا عدلا تعالى نمتعينا عبد حضر جديد أطمع عدو تبكى بلاي تفتح سلام عبد حضر جديد كم تعينا أطمع عندو ياهو ويلكم ودهاوي أطمع عندو بتخ ما أنت تبتخ ناي وحكي ويلكم زعركي ويلكم غانا غابكا مس هزب خايو أطمع عندو انتاي يخل لك أنا ليه مسلكا مس هزب خايو بكا اسخا مس هزب هيسكا والتها هزبيو تردخاني أنا مس هزب يزلو خي حتبل تاي قد شكا مس هزب خادو يلك اللغا ودو سرايخا تفلت يخا معاتو تبتخ تردخاني كلهم عب وشتي بانديراتو قبلي لهم ريخا يميخا انتاي كمز قبرو سمينا يمينا هجي زارو وزلو كلها ميديا تريا اللغا تردخاني سلازي سخا تودب مس هزبخا دوبل زي هم على لف زدل ويلكم ودهابوي ودي معلك انا عتردو من حسبون مري كلام بقى عن غرداكا زرع نبركو نغرتي نغري ودي يعني انا ودي معلك ليل تعومي نيرانه او استيد نبره قومي بقى
ولا تقص كتسألوا كوميد متى نبرسي بكا كل جزء بكا سقينا يدي سقينا حوي سقينا هجري سقينا حواتي أوشتي لنا أنا بدي معري كوميد نيرانة أيقسنا عندك سن نيرانة علينا نيرانة عالدوبة يتونك فليل كم نسمع أبيهم بكا بقولوا نسمع أبيهم نسا هاجراونت اللي زحبة على جلت هاجراونت نحبينا شفاتي عالدوبة هتصرف القتل خينو كم تقول لك بلا يا نسايا ترى دغان نعد خاندا تصرفو ني ادبو خاندا اوراجا خا موقول خاندا تصرفو سي ابز خامه صمكا كومو زبحال ነገር የለን መጀመሪያ አቦታትካ ያኻ ተخبر ترى دغان exactly كل ነገር ዝቅድ አማዜ በደይ ገረዳ ጋና حما ጽጋባ ባል በደይ ባል አኩሮ ጉዳ ጽጋባ ባል ረዲጋ በበከር ሰራዬ ባላል ሰራዬ ገረዳ ጋ መጀመሪያ كنات مجنبرة تاريخ سرع تجمع بحالنا هذا أكل ودي خلا أبدا أجل لكم سماوي كلام بانديرا جركم عبل بالوابل يا يوني خميل لها طبوع صراح تصرح صراح أتعلمنا بلاد وده boy السودان أتعلمنا بلاد بهج بوساتنا يدمت أنا هجنا هج موسيو ترى دغاني سيلكا أبوخان أديخان أدبوخان أطريفكا مدقاس يلان ساعة سبت أريفكا قال مدقاس يلان بدا هج متأيا بهج موسي سايد بلكار الله سلازي ويلكام تاتا ما عنده thank you so much هجي تردي كالو كله نجر مس هزبخا دوبل ساعة أنا أدفايس كبكاز دل أنا مدردني ودني معي هجي وانا دردني أنا قلت بعلامات بعني أنا ترى قاعد شو صار منه وكله خرناكا أقام دلوا شكر دلوا بتعمل بدل وصع سبي لا سوى أجي أنا كلام يدردني راح بقى مزدادنا مالت مزداد إرتراوز يجان ده تسديدو شجير الله مالت قالت أنك خمسة لو كل سنة فلت ودي غلا لذي هذا عاركي حجين دهرنا نبحث كده اللي الله عنك أبزتهم بجدنا حمود ويكاسهم عبد دي تبان جيركم زلهم عبد أبيهم زلهم أبي بوتاي يا أبدي دي سيدنا ليدي سامو خبط بوتا أبديكم نحن أدرسيكم ما تصبونيرو نحن روح سلازلنا أنا كو لندن سلازل خيا زي كتكم يا أبدي دي سانة نعي كربا يدي سوازوي هذا كربا يا أربعة سنة مساعد له أنا أبغى تشوفنا اللي سلازوهم كنا ما يصير نال اللي يا نشاف تكون كا واتساب كا وتكيد يا إيزي سو حجي نمبر تفولتون دحر لكم جايز دلكم دلا حجي طاطا خيط سلا ما هو خايل كان انا قلت نمبر زلو برايفت بوست سددلو ن طاطا ما عنده ما هو خايل كان يترغاغا شجر يلن بوشت خنر سوات كن جبريل كاينا دويلهم دواويلهم قال كرخبو خايم شجر يبل كان طاطا ما عنده حجي مس حزبخا موزيخا وليخا مس حزبخا تزناغا بقى ساعه عندي تردغني قسيلهم قال ملك رخبو خايم شجر يلن تودب تودادب كما يبقى نهنا لوطينا ندل ህግን ስርዓተ ህግና ንደል በህግና ህን ማሃደር ንደል እስካማ ህዝብና ተወጪው አብ ኩሉ ፋሂልና ያኽ ከም ደቅ ዛግራ አብ ኩሉ ፋሂልና ከም ደቅ እስራኤል ሙሴ ከምዚ ህዝቡ ዘዕከቦ ነህና ካ ህዝብና ክንእክብና ቻው በቃ ሚኪላ አዳረ ደለጋ ዮናስ ينا أوي هذا هو ترى أنا ود سرعة تجابة ترى ود عمازين ترى أبي أطلع ولا كذا لو حدا أكلنا أنا غري تجمع دلنا أبعدنا غلنا تجمع شكل ده في تطلع معنا كم تجري كل تتوقع شيء أنا بتجمع إرتاح أبي يسرب تجنا ملل كده يدري أخوي أنا تجاوب ترى لا زوي أنا تطلع معنا بكذا لو إما أنا قعدني ما نمنا عايزين ثلاثني لسه وحل اللي يسند تعالوا كانت راح سليمة كله فايت أمني راح إذا متعاطي كلهم بمولهم راح يفريت أمني ونرى أتاسي قال إذا صدق قال ونادو ده ونرى أنا الموت أبغى أجيب أتا كنا شجرن كنا مكران كنا وردن كنا حسرتن دي غازي عبد الدقف نما كنا قفان نما أنا كنا قفان قتال بي قتال حوي عمات حوي نعد تفعني كل كزمت أبى حد بسلام كنا برزق بعني عفل بينا في دقي حضاري نابراي أبوي أدين نعي كل قرات كوبون ذقبة زنقون وتعنا وتدرر هذه موتة سربت بديعني سجر بديعني نديت عليه نحويت عليه دينا حويت دينا نديت عليه ومرانا وتعنا هاجريت عليه ومرانا هاجر واقع حفل لكن حجانا حج الدلوي أنا هاجري واقع كفل لا إيه تواقع بقى نسأنا ندل كل تشين يسراشي دشان أبشر ويلكم أنا قد فكمه كل تشين يسراشي دشان هذه لا
ተረድኻኒ እዚ ኣፋሕ ዝበለ ህዝብና ክእከብ እዩ ከም ሙሴ ንህዝቡ ዝዓከቦ ንህና እውን ክንእከብ ኢና ተረድኻኒ እታ ነፍቅራ ኤርትራ ኣብታ ሃምላይ ደሴት ሃገርና እውን ብህብረት ብሓባር ክንነብር ኢና ስለዚ ኩላ ሰብ 2016 ተረዲካ ናብ ሃንጎልካ ተመለስ እዚ መንግስቲ እዚ ተረድኻኒ ስኢሉ ሰብ ዝበልዕ ህዝብና ፋሒሉ ኣብ ሊብያን ኣብ ገለን ኣብ ኩሉ ያኸፈ ቆዶ በረሃን ገለን ተደርብዮም ያ ነዚ መንግስቲ እስከመይልና ንድግፎ ሓደ ከብቲ እዚ ጥሪጅ ማለት እዩ ካብ ገዛኻ وانا ذي بلا سبت فارون دخان اتفارون دخان ذبك بلع نخل وهرا بلع كل نجر قبر نخدي مستبلع اخا استاهل كورك مستبلع اخا كم زني 10 3 زمتوس اي زيغاتاتين يوم مستبلع تنطريت كانت يخونا له تواسا ايناتين توانا كم زبهات كوادو anyway welcome طبعا عنده فالو اليك انا وين طبعا عندي يا حبي فالو اليك كانوا تعمي طعامي ها طعامي يكون صنع هلا وتمري توعدكم ما يجيركم اجي جيفت زرد لخا تشاو بقى جايز كملسكم سيو غوغري يا وديهم لهم سنه دراو غداي بكم ساي تطمع عنده مالتي اورا قولهم ببني يا وتي بتعامي وسي انا بتعامي ما كرا ذلني شكر ذلني كبرات عذبتي بزخونه ازي زلو تلو هتات كساب مطرشا مسطنيحكم كنتكون تسفا قبر سلتخل جيت تكاسلني بربي زمسكن حج مدبيا زودي له ايساننا يقني فرا فرت اتبرع خاط قبت هادين كم وي خاخي ساعات يابك معتبر خسادنا ايتال خاودنا هيمانتنا لجلوطنا ويلي وفيكم اتوب لحم تقول تخادنكم ويخم كيدو كندينا يجي عد ما يهاكم طاليان توليد الثمانية دهيرة قلوتكم ساقتكم يقني منينا جو قلوتنا قلوتكم منيبوه